هل التفاح يزيد الجمال؟ هل التفاح يبيض البشرة؟ وهل التفاح يرطب البشرة؟ إي وأكثر. التفاح يحتوي على نسبة عالية من الكولاجين اللي بدوره يساعد على نضارة البشرة وعلى تفتيح لونها. التفاح يحتوي على مركبات عالية تحمي الجلد من الأكسدة واللي بدوره يساعد على تقليل علامات الشيخوخة وخطوط الوجه. شلون نستفاد من التفاح؟ الطريقة كلش سهلة. ناخذ قطعتين من التفاح ونهرسهم زين ونخلي عليهم ربع استكان من عصير الرمان الطبيعي، طبعا لازم يكون عصير الرمان طبيعي و fresh. نخلط هاي المكونين ونطبقهم على كامل الوجه على شكل ماسك، ونترك هذا الماسك لمدة 20 دقيقة. بعد 20 دقيقة نغسل وجهنا بماء بارد. نقدر نطبق هذا الماسك مرتين إلى 3 مرات بالأسبوع، وراح نلاحظ فرق كلش حلو على بشرتنا. أنا سارة، كل يوم معلومة.